تخيل إن ابنك يخرج من البيت لمدة 5 دقايق بس، يروح يلعب عند جاركم اللي تعرفوه من سنين، شخص بتسلم عليه كل يوم وبتفتكره أمان، لكن بعد دقايق قليلة يختفي الطفل، والباب اللي دخل منه يبقى هو آخر مكان اتشاف فيه. في قصتنا النهاردة هنحكي عن سر مخيف هز حارة كاملة، عن طفل خرج يلعب عند الجيران ومرجعش، وعن راجل فضل الجميع يظن إن هو رجل جيد ومحترم، لكن خلف هدوءه كان في شيء لم يتوقعه أحد. القصة مستوحاة من قصة حقيقية حصلت قبل كده. يلا بينا، معاكم عاطف نبيل. لو لسه أول مرة تشوفني اعمل لايك واشتراك في القناة. يلا بينا. في لحظات بتبقى عادية جدا لدرجة إنك ما بتفكرش فيها، لكن بعد سنين تكتشف إن هي كانت آخر لحظة طبيعية في حياتك. كانت الساعة حوالي 6 إلا ربع في حارة قديمة، البيوت فيها لازقة في بعض وكل واحد يعرف التاني بالاسم. آدم طفل عنده 9 سنين، كان راجع من الدرس، رمى الشنطة على الكنبة زي أي طفل وبص لأمه وقال: يا ماما، أنا هنزل ألعب شوية مع أصحابي. الأم ابتسمت وهي بتحضر العشاء وقالت: ساعة واحدة بس وترجع قبل المغرب. رد بسرعة قال لها: حاضر. خرج آدم يجري وهو بيضحك، ولا كان يعرف إن الضحكة دي هتبقى آخر حاجة معظم الجيران يفتكروها عنه. وفي آخر الحارة كان ساكن راجل اسمه عم جابر، راجل في أواخر التسعينات، هادي جدا وقليل الكلام، وكل الناس كانت بتقول إنه محترم وعمره ما عمل مشكلة مع حد. كان ساعات بيدي الأطفال شوكولاتة أو أي حاجة حلوة، وكان بيديهم ساعات لعب، وعشان كده محدش كان بيستغرب لما يشوف الأطفال داخلة عنده وبتسلم عليه. وفي اليوم ده عم جابر وقف عند باب العمارة ونادى على آدم: إزيك يا بطل؟ ابتسم آدم وقال: الحمد لله يا عم جابر. قال له: أنا جبت عربية لعبة ليك، قلت يمكن تعجبك. وقف آدم لحظة وبص ناحية أصحابه ودخل العمارة. كان ده آخر مكان حد شافه فيه. مرت 10 دقايق، وبعد كده 20 دقيقة، وبعد كده عدى نص ساعة. الأم خرجت للبلكونة وفضلت تنده على ابنها، لكن ما كانش فيه أي رد. افتكرت إنه بيلعب في آخر الشارع مع أصحابه، لكن بعد ساعة كاملة بدأ القلق يدخل قلبها. نزلت تدور عليه بنفسها وسألت الأطفال، كلهم قالوا نفس الجملة: شفناه دخل عند عم جابر. لكن لما خبطت على باب الشقة فتح عم جابر وهو مستغرب، وقالت له وهي بتحاول تسيطر على خوفها: أدم عندك؟ بصلها ثانيتين وهز راسه وقال بهدوء: لأ، دخل عندي دقيقة وخد اللعبة ومشي. لكن المشكلة إن آدم مرجعش البيت أبدا. الساعة كانت قربت على 8 بالليل، والحارة لأول مرة من سنين كانت ساكتة، لا صوت أطفال ولا ضحك ولا حتى صوت الكورة اللي كانت كل يوم بتخبط في أبواب البيوت. كل الناس كانت بتدور على آدم. يا ابني لو سمعنا رد علينا. أمه كانت بتجري من شارع لشارع ودموعها بتنزل وهي بتسأل أي حد يقابلها: شفت ابني؟ لكن الإجابة كانت واحدة: لا. بعد ساعة وصلت الشرطة، بدأوا يسألوا كل واحد في الحارة. واحد قال: شفته بيلعب، والتاني قال كان بيجري. أما طفل صغير اسمه يوسف فسكت وفضل يبص في الأرض وكأنه خايف يتكلم. الضابط سأله وقال: آخر مرة شفت آدم إمتى؟ رد بصوت واطي: دخل عمارة عم جابر. رفع الضابط راسه وسأل: وشفته خرج؟ هز يوسف راسه وقال: لأ. الجملة دي خلت كل الأنظار تتوجه ناحية عم جابر، لكن الراجل كان هادي بشكل غريب. قال: دخل عندي، قعد يمكن دقيقتين واديت له اللعبة القديمة ونزل. الضابط سأله: حد شافه وهو نازل؟ رد بسرعة: أكيد. لكن الحقيقة إن مفيش حد شافه. في آخر الشارع كان في محل بقالة صغير، صاحبه افتكر إن عنده كاميرا مراقبة. الكاميرا كانت قديمة وصورتها مش أوضح حاجة، لكن يمكن تكون سجلت حاجة. أخدوا جهاز التسجيل وقعدوا يشوفوا الفيديو. الدقيقة الأولى مفيش حاجة، التانية آدم بيجري، والتالتة وقف قدام عمارة عم جابر، الرابعة دخل من الباب، والخامسة الباب اتقفل.
وبعدها بعدت 10 دقايق و20 وبعدين ساعة كاملة، ناس دخلت وناس خرجت، لكن آدم ما ظهرش في أي لقطة وهو خارج. الضابط وقف الفيديو ورجع اللقطة تاني، ثم بص لعم جابر وسأله: لو الواد خرج زي ما بتقول، خرج امتى؟ لأول مرة ابتسامة عم جابر اختفت، وبدأ يتلخبط في الكلام، وقال يمكن الكاميرا ما جابتوش. لكن في اللحظة دي الضابط كان عارف إن في حاجة غلط، حاجة كبيرة، وحس إن القضية دي مش مجرد طفل تايه. في تاني يوم الصبح استخرجت الشرطة إذن تفتيش شقة عم جابر، وكانوا متأكدين إنهم داخلين مكان هيكشف سر عمره سنين. تاني يوم الصبح الحارة كلها كانت واقفة في الشبابيك، أول مرة يشوفوا عربية الشرطة واقفة قدام عمارة عم جابر. الناس كانت بتهمس: هو معقول؟ أكيد الواد مستخبى عنده. لا، عم جابر راجل محترم، مستحيل. لكن الحقيقة كانت لسه مستخبية ورا باب الشقة. فتح عم جابر الباب بهدوء، وشه كان شاحب لكن صوته كان ثابت. قال: اتفضلوا، دوروا زي ما انتوا عايزين. دخل الضابط. الشقة كانت نظيفة بشكل ملفت، كل حاجة في مكانها، مفيش آثار لخناقة ولا حاجة تدل إن الطفل كان موجود من ساعات. الضابط بدأ يفتش أوضة النوم، التاني راح للمطبخ، والتالت فضل يبص حواليه لحد ما عينه وقعت على آخر الطرقة. كان في باب خشبي قديم، لونه باهت وعليه قفل كبير مصدي. الغريب إن الباب كان أنضف من باقي الحيطان، كأنه حد بينضفه باستمرار. الضابط سأل: إيه اللي ورا الباب ده؟ ابتسم عم جابر ابتسامة خفيفة وقال: ده مخزن مقفول من سنين، ما فيهوش غير كراكيب. لكن وهو بيتكلم إيده كانت بترتعش. الضابط قرب من الباب وحط ودنه عليه. في الأول مفيش أي صوت، لكن بعد لحظات سمع صوت خافت جدا، مش واضح، يمكن ماسورة مية أو صوت خشب بيتمدد. رجع بص لزميله وقال: افتح القفل. عم جابر اتحرك بسرعة لأول مرة وقال بنبرة أعلى من المعتاد: استنوا، المفتاح مش معايا. بصله الضابط باستغراب: ازاي مخزنك ومفتاحه مش معاك؟ سكت وما ردش. بدأ أحد الضباط يجهز لكسر القفل، وفجأة رن تليفون الضابط المسؤول عن القضية، ورد بسرعة، وبدأت ملامح وشه تتغير. قفل المكالمة وبص لزمايله وقال: وقفوا. كلهم استغربوا: في ايه يا فندم؟ قال: لقينا معلومة جديدة. عم جابر كان ساكن في محافظة تانية من 18 سنة، وفي نفس الحي اللي كان ساكن فيه اختفى طفل في نفس عمر آدم. الحارة كلها كانت فاكرة إنها بتدور على طفل مفقود، لكن من اللحظة دي القضية بقت أكبر بكتير. في صباح اليوم التاني كان في سؤال واحد بيدور في دماغ الضابط حسام: ليه راجل زي عم جابر غير محل سكنه فجأة من 18 سنة، وبعدها اختفى من كل الناس اللي كانت تعرفه؟ السؤال ده كان بداية اكتشاف حاجة محدش في الحارة كان يتخيلها. وفي أرشيف المديرية كان في ملف قديم لونه أصفر من كتر السنين، عليه تاريخ 2008. الضابط فتح الملف، وأول اسم وقعت عليه عينه كان اسم جابر عبد الحميد. ما كانش متهم ولا مطلوب، كان مجرد شاهد. لكن الغريب إن اسمه ظهر أكتر من مرة في نفس الملف. القضية كانت طفل اختفى بعد ما خرج يلعب في الشارع. رغم ان الشرطة وقتها فتشت المنطقة كلها، الطفل ملاقوهوش، والتحقيق اتقفل ضد مجهول. واحد من الضباط قرر يدور على الصور القديمة للقضية، وبدأ يعرضها واحدة واحدة: صورة الشارع وصورة البيت وصورة للأهالي. وفجأة وقف عند صورة جماعية كان فيها أطفال الحارة، وفي آخر الصورة واقف راجل بيبص للكاميرا، ابتسامة هادية ونفس النظرة الباردة. كان عم جابر. الضابط كبر الصورة وبص لزميله وقال: الغريب إنه ما كانش قريب الطفل، لكن موجود في كل الصور تقريبا. رجعوا يسألوا ناس كانوا عايشين هناك زمان. ست كبيرة قالت: كان راجل هادي، بس الأطفال كانوا بيحبوا يروحوا له. ولما سألوها ليه، ردت: كان دايما يديهم حلويات وألعاب. الكلمات دي خلت الضابط يحس بقشعريرة، لأنها نفس اللي سمعه من أهالي حارة آدم. لكن المفاجأة الأكبر كانت في آخر الملف: ورقة صغيرة مكتوب عليها بخط المحقق القديم: لا توجد أدلة كافية، لكن ينصح بمراقبة المذكور إذا ظهرت أي وقائع مشابهة مستقبلا.
يعني من 18 سنة كان في شك، لكن ما كانش في دليل، والنهاردة التاريخ ممكن يكون بيكرر نفسه. بعد ظهور اسم عم جابر في القضية القديمة بقى كل شيء مختلف. الحارة اللي كانت شايفاه راجل طيب بدأت تبصله بخوف، لكن كان في شخص واحد شايف حاجة محدش شافها: طفل صغير اسمه يوسف. يوسف كان زميل آدم، ومن يوم اختفائه هو ساكت، لا لعب ولا بيتكلم مع أصحابه، وكل ما حد يسأله انت شفت ايه يا يوسف كان يبص في الأرض ويقول مش فاكر. لكن الحقيقة إنه كان فاكر كل حاجة. في اليوم الخامس دخل الضابط حسام البيت اللي ساكن فيه يوسف، وقعد معاه بهدوء وقال له: يا يوسف، إحنا مش عايزين نخوفك، إحنا بس محتاجين نعرف الحقيقة. فضل يوسف ساكت شوية وبعدين قال: أنا كنت واقف آخر الشارع يومها، شفت آدم داخل العمارة. سأله الضابط: وبعدين؟ بلع يوسف ريقه وقال: بعد شوية وأنا ماشي سمعت صوت آدم كان بينادي على عم جابر. الضابط قرب منه وقال: سمعته قال ايه؟ يوسف رد بصوت منخفض وقال: كان بيقول انا عايز امشي. المكان سكت، والضابط فهم ان الكلام ده مهم جدا. سأله: ليه ما قلتش من الاول؟ يوسف بدأ يعيط وقال: عشان عم جابر شافني بعد ما خرجت من عند العمارة، وقف عند الباب وبصلي وقال لي لو اتكلمت محدش هيصدقك. الضابط حس ان الطفل كان شايل خوف كبير، لكن قبل ما يكمل رن تليفون احد الضباط. كانت مكالمة من فريق التفتيش في شقة عم جابر. رد الضابط وبعد ثواني اتغيرت ملامحه، قال: انت متأكد؟ قفل التليفون وبص لحسام وقال: لقينا حاجة تحت الباب المقفول. ايه هي؟ رد: مفتاح، لكن مش مفتاح الباب. سكت لحظة وقال: مفتاح لخزنة قديمة موجود جوه الغرفة. في اللحظة دي بقى السؤال مش فين آدم، لكن ايه اللي كان عم جابر مخبيه طول السنين دي. من اللحظة اللي ظهر فيها المفتاح كل أفراد فريق التحقيق كانوا حاسين إن هم قربوا يوصلوا للحقيقة، لكن في نفس الوقت كان في إحساس غريب. إحساس إن الباب ده ما كانش مقفول عشان يمنع الناس تدخله، لأ، كان مقفول عشان يمنع حاجة تخرج. رجع الضابط حسام للشقة، وقف قدام الباب الخشب القديم وبص للقفل. بص لعم جابر وقال: احنا هنفتح الباب ده. عم جابر فضل ساكت ولا حاول يمنعهم المرة دي. ده كان أكتر شيء خلى الضابط يقلق. كسروا القفل وفتحوا الباب. الباب اتفتح ببطء. في البداية محدش شاف حاجة. الغرفة كانت ضلمة، ريحة التراب كانت مالية المكان. دخل الضابط وفي ايده الكشاف وبدأ يبص حواليه. الغرفة كانت مليانة حاجات قديمة: كتب وألعاب وصناديق كرتون. لكن حاجة واحدة بس اللي كانت لفتت نظرهم: كانت الحيطة اللي قدامهم عليها رسومات أطفال، ورسومات كتير. واحد من الضباط قرب وقال: دي كلها لمين؟ محدش رد. على المكتب القديم كان فيه دفتر صغير. أخده الضابط حسام وبدأ يقلب في صفحاته. في الأول كان مجرد ملاحظات عادية، لكن بعد كام صفحة بدأ يلاقي أسماء أطفال وتواريخ وأماكن. قال الضابط: هاتوا كل حاجة من هنا. وفي آخر الدفتر كان فيه صفحة مختلفة، صفحة مكتوب فيها بخط: عم جابر، الناس عمرها ما بتشوف الحقيقة، هي بس بتصدق اللي يظهر قدامها. الجملة دي خلت الضابط يسكت لحظة، لأنها ما كانتش اعتراف، لكنها كانت دليل إن الراجل ده كان بيخطط لحاجة. وفجأة أحد أفراد الشرطة نادى من آخر الغرفة وقال: يا فندم. كلهم راحوا ناحيته. كان واقف قدام صندوق حديد صغير وقال: لقيت ده مستخبي. حاولوا يفتحوه لكن كان مقفول وعليه تاريخ قديم. الضابط حسام قرب وقرأ التاريخ المكتوب عليه، وفجأة تغير لون وشه، لأن التاريخ كان نفس تاريخ اختفاء الطفل من القضية القديمة. في اللحظة دي اتأكد إنهم مش قدام مجرد شخص غامض، هما قدام سر عمره سنين. لكن قبل ما يفتحوا الصندوق دخل أحد الضباط بسرعة وقال: يا فندم، في مشكلة. قال له: هي إيه؟ رد: عم جابر اختفى من الشقة من وسط وجود الشرطة، ومن غير ما حد يحس بيه. اختفى الراجل الوحيد اللي يقدر يفسر كل شيء. اختفاء عم جابر من داخل الشقة كان لغز جديد.
إزاي راجل في بيت محاصر بالشرطة يقدر يخرج من غير ما حد يشوفه؟ بدأ رجال الشرطة يفتشوا العمارة كلها، والسطح والسلم اللي ورا والمخزن القديم، لكن مفيش أي أثر. أحد الضباط اكتشف باب صغير خلف دولاب قديم في غرفة عم جابر. باب ضيق محدش كان واخد باله منه. خلفه كان في ممر مظلم بيوصل لسطح العمارة اللي جنبهم. الضابط حسام بص للممر وقال الراجل كان مجهز المكان ده من زمان، لكن السؤال كان ليه؟ رجع الفريق يفتش الغرفة مرة تانية، وبين الأوراق القديمة لقوا شريط تسجيل صغير كان عليه تاريخ قديم. في البداية كان في تشويش، ثم ظهر صوت عم جابر لكن واضح. قال الصوت الناس بتفتكر إنها تعرف كل حاجة عن اللي حواليها، لكن كل إنسان عنده جزء محدش يعرفه. الضابط وقف التسجيل وبص لزمايله وقال ده مش مجرد كلام، ده اعتراف بطريقة غير مباشرة. كملوا التسجيل. صوت عم جابر: أنا طول عمري كنت بحاول أهرب من الماضي، لكن الماضي دايما بيلحق صاحبه. الشرطة وقفت، وكان واضح إن الجزء الأهم منه اتمسح. لكن قبل ما ييأسوا لاحظ الضباط حاجة. كان في رقم مكتوب على ظهر الشريط، رقم مكان. بعتوا فريق للمكان، وكان عبارة عن مخزن قديم مهجور خارج الحارة. دخل رجال الشرطة بحذر. المكان كان مظلم، وفي آخره لقوا صندوق خشبي. فتحوه ولقوا بداخله صور قديمة وخطابات عن اختفاء الطفل القديم. لكن المفاجأة كانت في صورة واحدة، صورة حديثة. في الصورة كان آدم موجود، لكن الصورة ما كانتش في الشارع ولا في المدرسة، كانت داخل مكان لم يذكره أحد من قبل. الضابط حسام مسك الصورة وقال يعني آدم كان هنا قبل ما يختفي. وفي نفس اللحظة وصلت رسالة على تليفون الضابط، رقم مجهول، رسالة واحدة بس: لو عايزين تعرفوا الحقيقة تعالوا لوحدكم. الرسالة كانت واضحة: لو عايزين تعرفوا الحقيقة تعالوا لوحدكم. لكن الضابط حسام كان عارف إن أي خطوة غلط ممكن تضيع أي فرصة لمعرفة مكان آدم. علشان كده قرر يروح للمكان، لكن من بعيد كان في فريق مراقبة بيتابعه. وصل حسام لمكان قديم على أطراف المدينة، بيت مهجور ونوافذه مكسورة، والباب الرئيسي مفتوح كأنه مستنيه. دخل بحذر. كل خطوة كانت بتعمل صوت في المكان، خطوة ثم صمت. على الأرض لقى لعبة صغيرة، عربية أطفال قديمة. رفعها وبص لها، كان عليها اسم مكتوب بقلم: آدم. هنا عرف إن المكان ده مش صدفة. طلع صوت من وراه: كنت عارف إنك هتيجي. لف الظابط بسرعة، لكنه ما كانش في حد موجود. جهاز تسجيل قديم شغال. ظهر صوت عم جابر: أنا عارف إنكم بتدوروا عليا، وعارف إنكم فاكرين إن السبب في كل حاجة. سكت الصوت لحظة وكمل: لكن الحقيقة أكبر من كده. الضابط بدأ يدور في المكان، ولقى ملف مخفي تحت الأرض. فتح الملف وكان جواه تقارير قديمة وصور وأسماء. لكن المفاجأة إن اسم عم جابر ما كانش موجود لوحده في الورق. كان في اسم شخص تاني، شخص كان قريب جدا من كل الأحداث، لكن محدش شك فيه. في نفس الوقت وصلت رسالة جديدة على تليفون الضابط، صورة. فتحها وكانت صورة آدم، لكن المرة دي كان قاعد في مكان آمن، وجنبه شخص ما كانش حد متوقعه أبدا. الضابط حسام قال بصوت منخفض: احنا كنا بندور على الشخص الغلط. خرج بسرعة من المكان واتصل بالفريق وقال غيروا اتجاه البحث فورا. عم جابر مش لوحده في الحكاية دي. وفي مكان تاني كان عم جابر قاعد في الظلام بيبص في التليفون وقال الحقيقة قربت تظهر، بس مش كل الناس مستعدة تعرفها. بعد الصورة الأخيرة كل حاجة اتغيرت. الضابط حسام بقى عنده سؤال واحد: لو آدم كان موجود في مكان آمن، مين اللي كان بيحاول يخلينا نصدق إنه اختفى؟ لأول مرة بدأوا يعيدوا ترتيب كل الأحداث من البداية. راجعوا تسجيلات الكاميرات، وراجعوا أقوال الجيران، وراجعوا كل كلمة قالها عم جابر. وفجأة لاحظوا حاجة بسيطة، حاجة ما حدش ركز فيها. في يوم اختفاء آدم كان في شخص آخر ظهر في الكاميرا. شخص دخل الحارة بعد خروج آدم بدقائق، لكن لأنه كان شخص معروف للجميع محدش شك فيه. الضابط حسام قال احنا كنا بندور على الشخص اللي الناس كلها خايفة منه،
ومحدش بص للشخص اللي كان كلها واثقة فيه. بدأوا يتتبعوا المكان الموجود في الصورة، وبعد ساعات وصلوا لبيت قديم في منطقة بعيدة. فتح الباب وكان آدم موجود حي وخايف، لكن بمجرد ما شاف الشرطة جرى عليهم. الضابط حضنه وقال له انت كويس؟ هز آدم راسه وقال ايوه، وقال انا كنت فاكر ان محدش هيلاقيني. سأله الضابط مين اللي خدك للمكان ده؟ سكت آدم للحظة وبعدين شاور ناحية شخص واقف في آخر الغرفة. كان شخص محدش متوقعه أبدا، شخص كان موجود من أول يوم وشارك في البحث واتكلم مع الشرطة، بل وساعد في توجيه الشبهات ناحية عم جابر. بدأت الحقيقة تظهر. ما كانش كل حاجة زي ما ظاهرة، عم جابر كان بيخفي أسرار من الماضي فعلا، لكن اختفاء آدم كان جزء من خطة شخص آخر عاوز يستخدم خوف الناس من الماضي لصالحه. وتم القبض على الشخص المتورط، وبعدها العثور على عم جابر بعد ساعات. ولما سأله الضابط ليه هربت، رد بهدوء لأني عارف إن محدش كان هيسمعني. الناس حكمت عليا قبل ما تعرف الحقيقة، لكن بقى سؤال واحد، ليه كان عنده كل الملفات القديمة وليه كان بيخفيها؟ رجع الضابط حسام للشقة مرة أخيرة، وقف قدام الغرفة اللي كانت مقفولة سنين. المرة دي دخلها وهو عارف إن الخوف اللي كان جواه مش زي ما الناس تخيلت. لقى الدفاتر القديمة والصور والأوراق وبدأ يراجعها واحدة واحدة. اكتشف إن عم جابر كان من سنين بيجمع معلومات عن حالات اختفاء الأطفال في مناطق مختلفة. كان يحاول يعرف الحقيقة بنفسه بعد ما فقد شخص كان قريب منه في حادثة قديمة، لكن طريقته كانت غلط. احتفظ بالأسرار بدل ما يسلمها للشرطة، وخلى الناس تشك فيه. وفي آخر الدفتر كان في جملة مكتوبة: أصعب حاجة مش إنك تلاقي الحقيقة، أصعب حاجة إن الناس تصدقها. الضابط حسام فهم وقتها إن أحيانا الشخص اللي يخبي معلومة مش بالضرورة يكون هو صاحب الجريمة، لكن إخفاء الحقيقة ممكن يخلي أي شخص يبدو مذنبا. بعد شهور رجعت الحارة لحياتها الطبيعية، والأطفال رجعوا يلعبوا في الشارع. لكن في حاجة واحدة اتغيرت، الناس بقت أكثر حذر، بقت تعرف إن الثقة شيء مهم لكن الحذر أهم. الحكاية دي مستوحاة من قضايا اختفاء هزت الرأي العام حقيقية ومجتمعات كتيرة، لكن تفاصيلها وشخصياتها خيالية. وفي النهاية أخطر الأسرار مش دايما بتكون خلف الأبواب المقفولة، أحيانا بتكون قدام العينين لكن إحنا مش بنشوفها. وما تنساش تعمل لنا لايك واشتراك في القناة وتصلي على النبي في التعليقات، وشكرا جدا لكم.